تفتكر إيه اللي يخلي طبيب ناجح يسيب المشرط ويمسك القلم ويدخل في معركة مع الشك والعلم والدين؟ إزاي إنسان يتهم بالإلحاد ويبقى في نفس الوقت أشهر من دافع عن الإيمان بالعقل؟ دي مش قصة عادية، دي حكاية رجل عاش عمره كله بيسأل لحد ما وصل للحقيقة. دي حكاية الدكتور الأديب العالم مصطفى محمود. 27 ديسمبر 1921، شبين الكوم، محافظة المنوفية. هنا اتولد مصطفى كمال محمود حسين آل محفوظ. أسرة متوسطة وأب موظف بسيط، لكن الصدمة الحقيقية كانت بدري جدا، وفاة الأب والطفل عنده 11 سنة. من اللحظة دي بدأ السؤال الكبير: ليه بنعيش؟ وليه بنموت؟ وإيه معنى الحياة؟ مصطفى محمود دخل كلية الطب جامعة القاهرة وتخرج سنة 1953. بس الحقيقة كان عنده عالم تاني موازي: فلسفة، أدب، علوم دينية، وأسئلة وجودية ملهاش إجابات سهلة. اشتغل طبيب فترة قصيرة، وبعدين أخذ القرار الأصعب: ساب الطب وتفرغ للكتابة. أول قنبلة فكرية كتاب الله والإنسان سنة 1957. كتاب اتصادر وأثار جدل واسع واتهموه بالإلحاد، لكنه هو قالها بوضوح: الشك كان مرحلة مش نهاية. ومن هنا بدأت الرحلة الطويلة. أكثر من 89 كتاب ما بين العلم والإيمان، الفلسفة، الرواية، التأمل الوجودي. 1979 انطلاق برنامج غير شكل الوعي العربي: العلم والإيمان. أكثر من 400 حلقة، من الخلية للمجرة ومن الآية للمجهر. برنامج جمع بين العلم الحديث والقرآن والتفكير العقلي بأسلوب بسيط جدا وعميق جدا يحب الكل. اتهامات، هجوم، تشكيك، لكنه فضل ثابت: أنا لا أدعي امتلاك الحقيقة، أنا فقط أبحث عنها. وفي آخر عمره مرض باركنسون وعزلة هادئة بعيد عن الأضواء. 31 أكتوبر 2009 رحل مصطفى محمود، لكن فكره لسه حي. مسجد مصطفى محمود ومستشفى وعمل خيري وكتب بتطبع لحد النهاردة وحلقات لسه بتتشاف بالملايين. مصطفى محمود ما كانش مجرد مفكر، كان رحلة كاملة من الشك للإيمان ومن السؤال للطمأنينة. ودي كانت حلقة من حواديت مصرية عن العلم والإيمان. اكتشف أسرار مصر من قلب التاريخ إلى أعظم الأبطال. استمع لحكايات لم تروى من قبل عن شخصيات غيرت مصير أمة، من الفراعنة إلى الثوار ومن العباقرة إلى المتمردين. كل حلقة من بودكاست حواديت مصرية كنز من الدهشة والإلهام والتشويق. لا تفوت الحلقات السابقة ولا تدع القادمة تفوتك. تابعنا الآن وعيش التاريخ وكأنك كنت هناك. متاح على يوتيوب وكل منصات البودكاست.